راكم تغسلوا في الدراهم، نقطة انتهى. وحميد خلط فيا وهو اللي فضحكم كامل. انا هو كون ما خلطش فيا ما نفضحكمش، ما نحوش نهضر. راكم في عامين تغسلوا في الدراهم، ما عندي ما مدخلني. الله يسهل ان شاء الله بربي يطيحوا طيحه ما تخرجوش منها. قاعدوا انا بابا مجاهد، شو دخل باباك مجاهد في البلاد؟ في الخير اللي راك تدخل فيه، في واش كاين؟ normalement من هذاك ال live تفهموا كي داير اللعب، من هذاك ال live تفهموا اللعب كيفاش داير. نسكت ما نسكتش. الدولة البارح تفرجت ال live تاع البارح ورايت تتفرج في ال live تاع اليوم. تحياتي لكم ايتها الدولة الجزائرية العزيزة الكريمة، خاصة واد العلايق، واد السمار، السيبرالية، الامن السيبرالي السيبراني. تحياتي اليكم ايتها الدولة العزيزة، فوق راسي، عليك اموت وعليك احيا. ما نبغيش اللي يخسر عليك وما نبغيش اللي يخرب فيك وما نبغيش اللي يقبر بيك. نواظر تاع 80 مليون طاحوا لك، كليت عليهم الجزائر، قلبت عليهم الجزائر. قاعدة كل عزبه تندبي في les stories، كل عزبه نواظر 80 مليون نكتلنا بها راسنا. تدير الخير، قول والله لا انت دير الخير. انت تجيب واحد تشري له دار، هلا تشري له دار. انت جبت واحد كنت باغي تدخل به دراهم من المغرب، قال لك حاله اجتماعية. ماهوش حاله اجتماعية، ماهوش عايش برا في الزنقة. السيد هذاك البروتين ولا الكيراتين يشري ب 3 ملايين القابسه، قابسه دايرة كيما هكا ب 4 ملايين يشريها كابا. ماهوش حاله اجتماعية. حبيت تجيبها تدخل به الدراهم، هاي كون قلت لها، كون وصيته، كون قلت لها خويا احنا غادي نجيبوك ياك كاين دراهم غادي يدخلوا، تا تدي somme وحنا ندي somme تاعنا. بصح شاهيه القحبه تاع كارولين ما تخرج فيها، رد بالك جبت كارولين. كون فهمتوه كي من هكا نهار الاول، كون نهار الاول لا فهمتوه كي من هكا ليا العين، قولها كي من هاك. دروك شا نديرو؟ نلقاو حاله اجتماعية. جابوه comme quoi ال compte تاعو راه 500,000، زعما يقدر يدير جوالات وراه باين زعما تاع جوالات. بصح الغلطة جبت كارولين، ها خسر لكم كاع اللعب، لا دراهم لا شكوبي لا والو. انت نواظر تاع كوبي طاحوا لك كي العزبة تبكي عليهم في les lives، كل عزبه انت بتجي نستعرب بيهم. انت جيت تلعب بالرجال، لعبوا بك الرجال، داروا بيك اشهار، شت البحر بصح ما عاودش فيه وقالوا لك مشي قود. إيه طحت في سوق واعر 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 واعر. البنات صورت لكم فيديو البارح في الليل على 12 تاع الليل، راحوا له بايبيزا كحلة، خرجوه قدام الباب ونحاولوا الانستغرام parce que كونتاكتوه في الانستغرام اول مرة. قالت لك تجي دالتك اختي انا ما نغسلش الدراهم، انا بروحي ما عنديش داعمين. انا كون يدعمني واحد ضروك زوج سبوعه ولا ثلاثة نبلوكيه، حق ربي نتوسوس له. كاش نهار انا شتيني درت جولة دخلت بها ملاير، انا واحد يبعث لي سبع نتوسوس له نبلوكيه. انا هذو كاع الداعمين اللي راهم يدوروا عندهم ياك، كاع الداعمين كاع مبلوكيتهم. كاين مصمم كبير في الجزائر، علاه نحيت ال compte تاعك البارح؟ المصمم الكبير تاعهم ياك، علاه نحيت ال compte تاعك؟ شا كاين في ال compte؟ شراكم هاضرين في ال compte باش نحيت ال compte تاعك؟ وراح.